خديجة طيبة. 2 كيلو ديال الطحين ديال الشباكيه، وجوج زلايف ديال الجنجلان مطحونين، وجوج معالق كبار ديال النافع، نافع البلدي، جوج معالق كبار ديال القرفه، قيصه الملحة باش تحسن الذوق. عندنا هنا خرقومه ونص، واخا هذا ماشي صحي ما عندنا ما نديرو، خاصو باش يبان ال couleur ديال الشباكيه. دابا غنخلطو هاد النواشف، خلطوهم مزيان مع بعضهم باش ينسجموا. بسم الله. عندنا 3 الكيسان ديال الزبدة مذوبه والزيت. درنا الكاس الاول الخل، غنزيدو دابا الكاس الثاني ونجمعو الخليط ديالنا. هنايا نص كاس ديال العنبه ديال الخل ونجمعو النواشف. هنايا جوج خمارات، خمارات ديال الحلوة، ومعلقة كبيرة ديال الخميره ديال الدار الجونه. خلطوهم مزيان مع النواشف. ودابا غنديرو الماء، ما بارد. دابا كتكملوها بالماء من الروبيني وتبداو تجمعوا، ما ديروها قاصحة ما ديروها جارية، نتوما كتخلطوا باش تخلط ديك النواشف وتخلط ديك الخميره اللي درنا، خميره معجونه والخميره زدناها شوية المزهر باش طلقناها شوية. احنا درناهم كويرات، دابا غنبداو نخدموهم ونوريكم الطريقة. درناهم هكايا كويرات، دابا غنديرهم في الميكات ونوريكم الطريقة. حنا درناها دابا في الميكا تتطلق، هي كتطلق وانتي كتخدمي خدمتك. دابا غندوزوها في الوراقه باش كتسهل علينا، وعاد كنطبعوها وعاد تنخدموها. ديروا هاد الطابع هذا ساهل. هي ضربناها بهذا الجرار هذا. رمضان والفرحة تزيد، فالصيف والورد القلب سعيد، إفطار وسحور مع الأحباب، والأجواء في البلاد كلها طيبة وأحباب. هانتوما التشبيكة كي تتجي، نتوما تتجي معتبرة حلولة. وأحباب رمضان، رمضان شهر المحبة، شهر الرحمة والمغفرة. الناس في المساجد كتسعى الدعوات. قبيلة وريتكم الشباكيه كيفاش ديروا ليها، تتنيوها بحال هكا تتوركوا. هذه اللي بقات الاخرى ملي كتنيو وحده مع وحده تتشدوا هذه اللي بقات لكم هنا، تتجمعوها مع هذه، تتبركوا عليها بحال هكا، تيبان لكم هذا الخاتم هنا، تتشدوها تتقلبوها. ها نتوما بحال هاد الشكل. تتحلوا الشباكيه ديالكم بحال هكا وتتجمعوا. هانتوما هي الطاوه والشباكيه من تخلطوها. هي باقا تنكمل في الشباكيه. والشباكيه الا قصحت لكم بعدا تتخلطوها بكاس وكاس اللارو، كاس العنبه وكاس اللاروب ديال الماء، وتمعكوها مزيان. صافي هذا هو القياس الماء اللي ديروها، وتجمعوها وتمعكوها مزيان وتدلكوها وديروها في الميكا. الا شفتوها قصاحت داك ال retouche اللي تيبقى لكم ديروا ليه شوية الماء زهر ودلكوه، جمعوه مزيان وديروه في الميكا وخدموا به، كملوا الشباكيه ديالكم. هذا الروتوش اللي تيبقى الاخر ها هو اللي تعاود، هذا راه درنا ليه الماء زهر وعاودناه. هانتوما كان قصح ليا، هانتوما ها هي درت ليها الماء زهر. دابا ها هي تنعاودها تنخدم بها، وما تخافوش واخا تقصح لكم وديروا الماء زهر ما تخافوا من والو. هانتوما تبارك الله دوك 2 كيلو شحال خرجت ليا، خرجت ليا 4 الصواني وهاد نص صينية. هانتوما كمية مزيانه الحمد لله. هانتوما شوفوا التشبيكه تنطيبها ونوريكم الشكل النهائي. حنا لوحناها كتقلى، هي راه جات هشيشه تبارك الله غزاله. نتوما نقليوها نوريكم الشكل النهائي. باش ما نطولش عليكم في الفيديو. نتوما راه شاركت معكم هاد العسل، تخليوها تتشرب العسل مزيان. نتوما راه شفتوا العسل كتيجي زوين، هذاك العسل راه قلبوا في القناة راه غتلقاوه، راه كيجي رائع. هانتوما هي شربت ليا العسيله وجات هشيشه تبارك الله. شاركتها معكم العام اللي فات ولكن بطريقة اخرى، هاد المرة شاركتها معكم بدون بيض. نتوما سقطروها مزيان. صافي وكديروا الجنجلان بحال هكا، كلشي عارف راه العيالات كعارفين ضروري غديروا ليها الجنجلان، ولكن الطريقة اللي عطيتكم ديال المقادير ديروهم راه جات هشيشه وغزاله حتى الاخر. وغادي نكمل ونقسم معكم حتى تشوفوها. شهر الله نور بحال الزهور. هانتوما الشباكيه كملتها هي طاب. هانتوما كي جات غزاله وهشيشه، وراه باقي المقدار قد هذا حساب 2 كيلو اللي درت. هانتوما شتي شحال هشيشه، هانتوما كتذوب في الفم وغزاله جات وشاربه العسل. وجربوها وما تندموش وتاكلوها بالصحة والراحة.